إليكم التفاصيل. فبعدما أثار هشام الملولي ضجة واسعة عبر مواقع التواصل بفيديو نشره على حسابه الإنستغرامي يظهر برفقة دنيا باطمة في نفس المكان، ويتبادلان أطراف الحديث بطريقة تلقائية جعلت رواد السوشيال ميديا يتكهنون بأن هناك علاقة بينهما، خاصة وأن هشام الملولي لثاني مرة يطلب منها الزواج ويتمنى أن يجتمع بها في الحلال. هذا الأمر وضع رواد السوشيال ميديا في حيرة من أمرهم، خاصة وأن إجراءات الطلاق بين دنيا باطمة ومحمد ترك لم تكتمل بعد، ومدة العدة لم تنتهي كذلك بعد، الشيء الذي يؤكد بأن الملولي يبحث فقط عن البوز بهذا التصرف. الكل ظل ينتظر ردة فعل دنيا باطمة وما سيكون جوابها، إلا أن دنيا باطمة كان ردها هو الصمت والتجاهل. ومن مصادر مطلعة فإن قصة الفيديو الذي يتم تداوله والحوار الذي دار بينهما كان بسبب أن الملولي طلب من دنيا باطمة ديديكاس، والأخيرة لم تعرفه فكان يعرف نفسه لها، وهذا ما قيل في هذا الصدد. الملولي قال لها اعملي ديديكاس، قالت له شكون انت؟ قال لها واش ما عقلتيش عليا على اساس انه مشهور، على الاقل هي ممكن ترفع عليه قضيه تشهير ويرجع ياكل العدس. وقد سبق لهشام الملولي أن واسى دنيا باطمة بعد البث المباشر الذي فضحت فيه سبب طلاقها من زوجها محمد ترك، وهذا ما قاله: مسحي دموعك يا فنانة بنت الفنان يلي سيدنا محمد السادس عطاك الوسام، لايف ما يمكنش، هي كتبكي وأنا كنبكي واخا ما بغاوش يهبطوا لي الدموع، بقيت كنترعد معاها، ما قدرتش حتى نكتب كلمة في اللايف نواسيها، ما قدرتش نشوف باطمانة ديالي تتبكي. تقطع اللايف، مشيت للطواليت حاشا وجهكم، غسلت وجهي وبقيت مصدوم لدرجة شي ساعتين وانا تناكل بلا ما نحس. ووجه بعد ذلك رسالة مباشرة لدنيا باطمة قال فيها: دنيا ما بغيت نشوف حتى دمعة تنزل من خدك، بربي حتى نجبدها تتبري الحبيبة الطويلة، حنا معاك، إلا كان العالم ضدك يا الضربة تجي فيا وما تجيش فيك يا باطمانة ديالي، غير عمري نجيب 10 من الحاجة.